هي أم قلبها محروق وعم تطلب المساعدة. بدي أذبح. أنت هلا عم تنقذ حياتك، لأنه إذا بقيت هيك آخرتك بالحبس. على الأكيد كل تنين الساعة 8:30 المساء على المستقبل.